زي ما احنا شايفين ده البريكر بتاعي. هنشوف طريقة شحن البريكر. ده الدراع اللي هو السوستة بتاعة الشحن. البريكر هنا على وضع اوف اهو، وده السوستة. هنيجي هنا عشان السوستة. هنلاحظ ان هنا بقت اصفر كده، السوستة شحنت بالشكل ده. هاجي هديله اوردر اون كده، المفتاح شغال. حبيت افصله، ده كده وضع الاوف. زي ما احنا شايفين دلوقتي الزرار اللي في الجنب دهوت، ده الزرار بتاع اللوك بتاع المفتاح. وده فايدته ان انا لما نقلت الوضع بتاعه مش هيدي فصل ولا توصيل، زي ما احنا شايفين بالمنظر ده اهو. ادوس مفيش. لكن لو رجعت اللوك ده وضعه واديت الامر تشغيل اه كده المفتاح نخرج المفتاح كده، مفتاح